السلام عليكم ورحمه الله. كي صبحتوا لاباس مزيانين؟ كلشي بخير، نتمنى الكل يكون بخير وعلى خير. اليوم جينا نقدموا واحد الميني كيك في الاله ديال الميني كيك او ديال الدوناتس او ديال هذا، وما كنحتاجوش المقادير بزاف، كنتوكلوا على بركه الله. هنا كنديروا كاس ديال السكر، واحد فانيليا، ثلاثة ديال البيضات، ايلان، نزيدو عليهم كاس ديال الزيت. هي بحال المقادير ديال الكيك ولكن كتجي شويه ثقيله. نزيدو عليها دانون فاني او دانون البنان. من بعد كنبقاو نزيدو في الطحين بشويه بشويه. باقي خصنا نزيدو الطحين. صافي كنزيدو واحد جوج خمارات ديال 8 غرام. صافي هذا هو القوام ديالو، كيجي هكذا كيف ما كتشوفوا. مقادير بسيطه. هنا من بعد ما درنا ديك الاله ديالنا تسخن كناخذوا هذا واحد القبع بحال هكذا او لومبوط او اي حاجه عندكم يمكن لكم تعمروها باش كدوزوها في الماكينه كتجيكم سهله.
كنديروها بعدا ندهنوها بالزيت. هنايا سخنات مزيان. صافي كنتوكلو على الله، كنديرو في هذوك المقادير. نعمرو هذيك باش متبقاش خاويه، عاد نعمرو صافي نسدو عليها. كنزيدو نعمرو هادي عاود. بسم الله بسم الله. نحيدو غير بشويه، هما خصهم يبقاو لتحت نطلعوا ليا الفوق كيف ما كتشوفوها. صافي نستمروا على هكذا، من بعد غنوريكم كيفاش كنزوقهم انا بالشكلاط كيف ما كتشوفوا هما من بعد ما وجدوا كنديروهم في الشكلاط. كيجيو بحال الدوناتس ولكن هما كيكات صغار. كنزوقهم بهذه الطريقه. صافي وكنكملوا على هذه الطريقه حتى كنكملوا كيكات صغارين كاملين. كيف ما كتشوفوا ها هما وجدوا. وللتذكير هادو ماشي دوناتس، هادو ميني كيك. ما تنساوش تدعموني وديروا لايك وتابوناو عندي، وشكرا. شهية طيبة.